سلام، مرحبا بكم خياتي. اليوم جيتكم في وصفه جديدة، ال madeleine اللي كبرنا عليه وتربينا عليه، نشروه ولا ميماتنا كانوا يطيبوه لنا ولا نشروه من الحانوت. مازلنا الان كاين وين يروحوا يشروه ولا يديروه comme goûter لولاداتنا. صباح ربي خير من نروحو نشروه لهم ولا نشرو لهم هذاك mon goûter برك، نفشوهم، نديرو لهم لداخل شوكولا، نديرو لهم معجون باش يحبوا ياكلوه، ما يروحوش لتاع برا. voilà، حنا نبداو في الوصفة ديالنا directe مباشرة. بزوج حبات بيض، عندنا كيلا زيت، كيلا سكر، كيلا حليب، la farine، زوج la levure، ال batteur تاعنا و les moules bien sûr و les caissettes. عندي deux modèles تاع les caissettes، الكبار والصغار، هادوك المشمعين وهادو ما تاع الحانوت تاع برا، كما اللي نشروهم في الحانوت برا، دوك يجوا الكبار. voilà، les caissettes تاعي تاع الحديد، هادوك الكبار حبه كبيرة تجي، وهادوك les boîtes تاع noix de coco، الباطا تاع noix de coco. كيما قلت لكم، كي تخلص لي نحط فيها noix de coco، جلجلان. درت نكهتها ب noix de coco اليوم. هنايا فقست زوج حبات بيض تاعي، نضربهم très bien مع الكيله تاع السكر. هنا راح لي المقطع. ضربها très bien مع الكيله تاعي تاع السكر، شغله كي طلعي في جينواز. انا من داك هدايا ندير به جينواز برك، شنو نديرها رقيقه في سنيوه كبيرة رقيقه، ولا غير تجيني جينواز شابه مليحة نطيب بها لوليداتي. هنا شنو الزيت نديروه دائما في على دفعات ونضربو très bien تتخلص لك الكمية تاع الزيت. قلت لكم انا les moules اللي عندي هذوك الكبار كامل، كاين يجوا صغار ميني وهذوما الكبار، ما قد ما عمرتهم مخصوصين. وتقطع لك الله يبارك. انايا هاد الكمية والعبر اللي كيلت به قطعت لي 30 حبه. تما وليدات كي اللمجه. هنا ندخل في الحليب بشوية تانيت. وليداتك قلت لك تديها يدوها لمجه حبه madeleine، surtout كي تكون شوكولا. هما يحبوا تاع الكاكاو، généralement دراري يحبوا الكاكاو. ديريها بالكاكاو و les pépites de chocolat، ولا هكايا ديري لهم زيكزاك بالشيكولا، شغل اللي يتحمسوا ياكلوها اكثر كي يشوفوا هذيك الشيكولا. وهنا عندي la levure ديالي تاني تا زوج باكيات الفارينه تاني كنت حطيتها ما وصورتش معكم، راح لي المقطع. وهنا نزيد نضيف noix de coco تاعي، البلاره العجيبة هذه نقولها. شتي بال feutre كاتبه noix de coco كاكاو. هذه boîte تشوفوا منهم. من داك ويخرج لكم في les vidéos تاعي كي يكون ندير روتين معاكم، parce que عندي بزاف منهم ونستعملهم. راني ندخل في la farine تاعي، يجي la texture تاعو كيما تاع المسكوتشو normal. ندخلو la farine très bien ويكون الخليط تاعك واجد في وقفه، ما تمسيش كامل بيدك، ساهل في وقفه ديريه، يتقهواو به، يدوه goûter وانتيا فريتيها. هذا هي ال madeleine نشفالها كبرنا به. الخل مغرفه خل، مغرفه كبيرة، انايا درت مغرفه قيس تاع عشا هكذاك، مغرفه خل. ندخلها مليح في الخليط باش يجيني خفيف خفيف، تقولي هو كيما جينواز، يجي كيما جينواز. هاوليك الخليط تاعي. قلت لكم ال madeleine كبرنا به، شفنا الحوانت les boulangers بكري كنا نشرو تاني بزاف منهم، وكان تجي تاني تبنين. هنا راني نعمر. هنا وشنو كي ندير المغرفه الاولى كنت ندير معجون، مغرفه معجون، ومن بعد كنزيد المغرفه الثانية شوكولا. انا خطره درت شوكولا لداخل حبطت لي، لصقت لي في les caissettes، تما تهبط بزاف. ودرت هنايا deux cuillères، هي في الحقيقة les moules هادوما هنا لا درت واحدة ونص، هي تقدري تروحي حتى لزوج، زوج مغارف باش تجيك هذيك ال bombée الحبة كبيرة، اللي ياكل يشبع، ياكل حبه ما يزيدش ال deuxième. انا شوفوا هنا كنت درت مغرفه ونص، مغرفه تاع عشاء ونص. هي تقدري ترحي زوج حتى زوج ونص، parce que قلت لكم les caissettes هذوك الكبار. ودرت هذوك الصغار قعدوا لي شوية، عندي les moules هذوك الصغار. ومن بعدها شوفوا درت كامل فيهم عملية الزائد وما صورتش المقطع، حطيتهم في سنيوه وحطيتهم في frigidaire au moins نص ساعة باش يجوك bombés، sinon يجوك هكا غا plats، يجوك plats هادوك تاعك شغل les cupcakes اللي حد ديكوريهم ديري لهم la crème bombée من الفوق. وال madeleine هذا تاع قهوة حليب يجوك تحبي يجوك bombés، donc دخليهم الفريجيدار باش يتقببوا. هاوليك ال madeleine تاعنا الله يبارك ما شاء الله، والله غير كليت وكلا ولادي وداو معاهم ومديت منهم. هاليك غير بزوج حبات بيض ومكونات موجودين في كامل الديار، زيت، سكر، زوج حبات بيض، شوية فرينه. شكون اللي ما عندهاش هادوما؟ هاوليك حتى ال zeste تاع القارص وحضر هنا، كان مازال ما لحقنيش القارص، حقني حتى كملت قلت معليش نكهة واللي حبيتي. ولحقنا هنا نهاية الفيديو، نقول لكم جربوهم وحيعجبوكم ان شاء الله، سهلين وخفاف وظراف ويوجدوا فيه وقفه لوليداتكم وهما كلاو حاجة نقية تاع الدار. وهنا نكونوا لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم ما تنساونيش بهذاك ال j'aime و l'abonner. وهنا نخليكم مع هاد المقاطع الشابين ونقول لكم سلام، فيديو واحد اخر ان شاء الله.